بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مهدي موج. النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نحل مشكلة طباعة الجي امباكت لو فيها لغة عربية ما بتظهرش معانا في الدوكيمنت لما بطبعه. يلا نشوف المشكلة وإزاي هنحلها مع بعض. ده فيندور بيل، وعندي هنا في الميمو نص مكتوب باللغة العربية. لو جيت طبعت الجي امباكت بتاع الدوكيمنت الفيندور بيل دي، هلاقي ان الميمو كل النص اللغة العربية اختفى، وطبعا لو طبعته في البرينتر برضو مش هيظهر معايا. ازاي نحل المشكلة دي؟ يلا بينا نحلها مع بعض. اروح للهوم بيج، اقف بالماوس فوق الايقونة بتاعت الهوم بدون ما اضغط عليها، وبعدين اختار Set Preferences. الاقي هنا في تابة اسمها Transactions، اختارها، وبعدين هنا هلاقي Print Using HTML، اكتبها وادوس سيف. لو رجعت تاني للفندور بيل بتاعتي اللي فيها النص العربي اللي انا عايز اطبع الجي امباكت بتاعها والنص العربي فيها يظهر، هدوس على ايقونة البرنت جي ال امباكت، هلاقي النص العربي ظهر معايا، ولو عملت له ريليس على البرينتر هلاقيه يطلع معايا في البرنت اوت مظبوط. شكرا ليكم، ونلتقي في حلقة قادمة إن شاء الله تعالى.